بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، أصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وعدنا هذه الليلة مع درس التفسير، ما زلنا في سورة الرعد، وقفنا عند قول الله جل وعلا: والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك عليهم اللعنة وأولئك لهم سوء الدار. في الآيات التي قبل ذكر الله عز وجل صفات المتقين الأبرار، ثم ذكر صفات هؤلاء الكافرين عكس صفات المؤمنين. المؤمنون يصلون ما أمر الله بأن يوصل، ويطيعون الله ورسوله في كل ما أمر، ويصلحون في الأرض. أما الكفار فينقضون عهد الله من بعد ميثاقه، ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل، ويفسدون في الأرض. هذه ثلاث صفات للمنافقين، إذا كانت الدولة لهم أظهروها وأعلنوها للناس، إضافة إلى أنهم إذا حدثوا كذبوا، وإذا وعدوا أخلفوا، وإذا عاهدوا غدروا. أما إن كانت الدولة عليهم والإيمان هو الظاهر، فإنهم يبطنون هذه اللي هي قطع الميثاق والإفساد في الأرض. قال: والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار. واللعنة هي الطرد والإبعاد عن رحمة الله عز وجل، وذلك لأنهم يسعون في الأرض فسادا، فكل من سعى في الأرض ليفسد فيها فإن مصيرهم من أن له اللعنة وله سوء الدار. وسوء الدار يعني سوء العاقبة والمنقلب، وهي النار والعياذ بالله. والنار مأوى الكافرين والمنافقين، خالدين فيها أبدا لا يخرجون منها والعياذ بالله، جزاء وفاقا لما صنعوا في الدنيا. والمؤمن عكس هؤلاء، المؤمن يعلم أن ما أنزل من عند الله، ويصل ما أمر الله به يوصل، ويحسنون في الأرض ويصلحون فيها. بين الله أن لهم عقبى الدار وهي جنات عدن. ثم قال الله عز وجل: الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر. هذه من صفات الله سبحانه وتعالى في تدبير الكون، أنه يبسط الرزق، يعني يوسع الرزق على بعض خلقه، ويقدر يعني على بعض الخلق، يقدر عليه بمعنى يضيق عليه في عيشه فتجده فقيرا أو معدما، ولله الحكمة في ذلك. فالله جل وعلا يفعل ما يشاء ويحكم لا مريء وما يريد ولا معقب لحكمه، وهو أعلم بخلقه، كما قال الله عز وجل: ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. وقال الله عز وجل: ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء. قد جاء في بعض الآثار، الحديث ضعيف ولكن المعنى صحيح، قال: إن من عبادي من لا يصلح له إلا الفقر، فإن أغنيته طغى، وإن من عبادي من لا يصلح له إلا الغنى، فإن أفقرته طغى. فالله جل وعلا يعطي كل إنسان ما يصلح له وينفع له، ولهذا لا ينبغي العبد أن يمد عينه إلى رزق غيره، فلا ينظر إلى فلان ولماذا فلان عنده من الأموال والقصور وإلى غيره. هذا رزق الله يهب الله عز وجل لمن يشاء. ولو نظر الإنسان إلى النعم التي هو فيها لعلم أنه يتقلب في نعم عظيمة، ولكن دائما الذي ينظر إلى من هو أعلى منه في الدنيا يزدري نعمة الله عليه. ولهذا هنا قال الله عز وجل: الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر. ثم قال: وفرحوا بالحياة الدنيا، يعني أهل الدنيا يفرحون بالدنيا وما فيها من اللذات والنعيم والشهوات الزائلة، يفرحون بما فيها من
المناظر وغيرها مما يفتن الإنسان. قال الله عز وجل مبينا حقيقة الدنيا: وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع. يعني عندما تقارن الحياة الدنيا بما أعد الله للمتقين يوم القيامة تجد أنها لا شيء. ولهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم: موضع صوت أحدكم في الجنة، يعني المكان اللي يوضع فيه الصوت، خير من الدنيا وما فيها. وقال: ركعتان يركعهما العبد خير من الدنيا وما فيها. وقال: لا نقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر أحب إلي مما طلعت عليه الشمس. وقال: لو كانت الدنيا تزن عند الله جناح بعوضة ما سقى منها كافرا شربة ماء. ولهذا الدنيا لا شيء، لا تعد شيئا. جاء في صحيح مسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما الحياة الدنيا في الآخرة إلا كما يدخل أحدكم أصبعه في اليم ثم يخرجه فينظر بماذا خرج. لهذا آخر من يدخل الجنة من أهل النار رجل يخرج منها زحفا، يعني من النار، حتى إذا خرج منها التفت إليها وقال: الحمد لله الذي أنجاني الله منك. ثم يقول الله عز وجل له: اذهب وادخل الجنة. فيذهب فيخيل إليه أنها ملأى، خلاص امتلأت، فيرجع فيقول: يا رب وجدتها ملأى، قد أخذ الناس عطياتهم ومنازلهم. فيقول الله عز وجل: أترضى أن يكون لك مثل ملك ملك من ملوك الدنيا؟ فيقول: رضيت يا رب. يقول: لك مثله ومثله ومثله إلى 10 أمثال. هذا أقل أهل الجنة نعيما في الجنة، فما بالك بأعلاهم. ولهذا قال الله عز وجل: وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع. وقال: لا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. فالعاقل الحصيف هو الذي يستعمل هذه الدنيا لكي تكون له منفعة في الآخرة. يعلم أن حياته في الدنيا 60 70 80 سنة ثم سيذهب إلى دار لا نهاية لها، فيستثمر هذه الدنيا ليفلح في الآخرة. جعلنا الله وإياكم من المفلحين، والله أعلم، وصلى الله وسلم.